واه هي وفيق واه خوت. الا كان عندكم شي واحد في الدار كيشخر بحال هكا، شوف الا كان كيشخر بحال هكا عادي، اما بحال هادي غنوريكم الدواء الخوت دابا. شوف اول حاجه غادي ديرها غادي تصوب في يدك. انا فقت صافي، انا فايق. يلا شفيع شوف مالك، مزيان. صافي انا فايق.